قبل ما نبدأ صلي على النبي. وقصتنا النهارده عن شاب وسيم ومكتئب بيتقابل مع دكتورة بتخليه ينسى ذكرياته السيئة، واللي بيكتشف انها حبه الاول. فيا ترى هي تعرفه ولا لا؟ ده اللي نعرفه. بس لو اول مرة تشوفني اشترك في القناة يا زميلي، وما تنساش اللايك والسبسكرايب والشير، ويلا نبدأ. الجزء بيبدأ مع جيون اللي بتقرر انها تروح لجون عشان تشتغل معاه، وبتعرفوا القواعد اللي يمشي عليها معاها اصلا، واللي المفروض يعملها، واللي بتكون كتير وبتوجع دماغه، بس ده قراراتها بما انها تكون دكتورة الفريق، وعلشان كده مش بيعجبوا الشروط دي وبيروح يقطعها، وبيكون مش عايزها عشان هو مش هيعمل حاجة، خصوصا ان عقليته اتغيرت، والحال انه كان معجب بها زمان بس حاليا لا، وده بيصدمها، بتكون مصدومة جدا وبتحاول ما تبينش ده اصلا، عايزة تمشي من عنده في المطر، وعلشان كده بترفض، ولما بيشيلها بتخاف من المطر وبتأثر هما الاتنين اصلا، وعلشان كده بينزلها وعايزه تشحن فونها وتروح البيت لوحدها علشان مش هيعرف يوصلها ولا ليه حق في ده. فبتدخل الاوضه وهي بتفتكر اللي حصل عشان موضوع الاختبار اتشال خلاص، واللي بتكون مع عنغة اصلا وراحت له وانها تتابعه بره المشفى، وبتتكلم مع تيو بشكل غير مباشر في انه بقى كده بسببها، وبتخلي عنغة مش طايقها خالص، وبتقول انها لو عايزه تحمل الموضوع لازم تكون قويه، وبتخاف من البرق جدا. فبيعدي اليوم مع جون اللي بيحكي عن نفسه وعاوز يبدا اليوم بنشاط كبير، ولما بيطلع بيتفاجئ بجيون وهي بتاكل ومتبهدله حرفيا، ومش عارف هي كده ليه وليه ما مشيتش امبارح، وعاوز يعرف هي هنا ليه وايه غايتها. فبتقول من جواها انه مريضها فلازم تهتم بيه وتحميه اساسا، وفجاه بيجيله فون وبيقرر يروح لمركز التاهيل من غيرها، ومش بيكون طايقها خالص، ومهما تروح وراه وعايزه تروح معاه، ومفكره في ان حصل حاجه للاعب فلازم الدكتوره تكون موجوده، وعلشان كان مش بيعبرها وبيمشي على طول. فبنروح لثانيان اللي بتوصل وبتلاقي ان يوم بتتامل ومستغربه ان جون ما جاتش من امبارح، وسام بتتكلم عليها علشان لها ام بتقلق عليها كده، وبتفكر في انها تعملها زي ما بتعامل جيون، وما تعرفش المعامله عامله ازاي اصلا، وبالفعل بتقوم توريها انها ازاي بتعامل جيون علشان سام كانت بره طول الليل وبتمشي وبتيجي وقت ما هي عايزه، وده ما ينفعش مع يون اصلا، وبتفضل تجري وراها، وبتعرفها في انها اتصلت بامها وانها لو فضلت بره كده هتطردها على طول، وبتتضايق عليها، وسام بتزعل طبعا. فبنروح لجون اللي بيوصل وبيتراهن مع جيون في انها لو كسبت الرهان هتفضل، ولو خسرت هتمشي، خصوصا انه مش بيخسر خالص، وبتروح لأون اللي بتكون بتبكي وبتعرفها بنفسها بس أم بتتجاهلها على طول، وعلشان كده بتقرر في انها تقعد معاها اصلا. فجون بيتقابل مع امها اللي بتكون مش طايقاه علشان هي ازاي استبعدت من المنتخب الوطني، وعاوز يعمل التماس لها من تاني، وعلشان كده اونغ بيجي وبيحاول يأثر عليها وبياخدها في صفه، وبيصدم جون جدا. فانا بتشوف انها اتأثرت بحبها لجون جدا، خصوصا انها كانت مصنفه وكويسه كتير، وشايفه في انها زعلانه علشان خسرت مباراه قدام صاحبتها، وتفضل جون عايزه تكسبها وتعمل لها استشاره لاي طريقه لاعاده التاهيل. وبالفعل جون بيجي وبيشوف ان جون هي اللي متعلقه كده اصلا، وبتكون مفكره في ان اون مشت، واللي هنا جون بيجي ومستغرب منها علشان هي متعلقه لفتره كبيره كده وداخل. فشين بيروح لهان اللي بيكون مش موجود لوقت كبير، وبيتكلم على تاثير ظهور ذكريات جون من تاني، وده بيخليه خايف جدا اصلا، وبيلاحظ انه قلقان لعوده تقول شخصيته القديمه، وبيشوف انه بياخد علاجه بشكل منتظم، وبيتصدم لما بيعرف ان جون ما عادش بتيجي العمل علشان هي موقفه حاليا، وبيتصدم وبيكون عاوز يقابلها عشان ياكلوا سوا، وهان ما بيصدق انه يعمل ده معاه، بس شين بيمشي على طول اصلا. فبيروح يفكر في انه عايز رقمها، وبيقرر يروح للحي بتاعها، واللسان بتكون هناك، والبطاقه بتاعتها بتكون مش شغاله علشان امها وقفت لها كل حاجه، وبتفرح لما بتكون هتقدم لها خصم، وفجاه شين بيجي ومستغرب في انها بتشرب البيره كده على طول، وعلشان كده بتروح تتخانق معاه، ومفكره في انه جانا مخصوص عشان لسه معجب بيها، وطبعا بينكر علشان هي ضربته جدا ومش عايزاه يحبها زي زمان، عشان لو ابوه عرف هيعمل مشاكل، وبتهدده وبتخليه يتضايق جدا، ومش عايزين يشوفوا بعض هما الاتنين اصلا. فهنا جيون بتكون بتعاني بعد ما كانت متعلقه، وبتكون مع هان اللي بيقول ان هونغ وتيو اتحالفوا سوا وعملت تحب الاعصاب لجون بشكل سري، وبيلاقوا اللي بينشط عنده جزء من ذكرياته لما بيتكلم عن الذكريات المتعلقه بالحب، وبتقرر انها تحمي مرضها جون ده، وشايفه في ان الوقت بيعدي بسرعه، وبيفكر في انهم يخرجوا سوا، بس عايزاه ده نصايح للرياضيين، وعلشان كده بيديها كتب تقرا لوحدها، وبيمشي وبيروح لسونغ وبيكون عاوز يتقرب من باقي الموظفين، وبيلاقوا انه عاوز يخرج، وبيتضايق لما بيعرفوه انهم بيجمعوا مال للحي اصلا. ومن هنا جون بتروح تسال عن شاحن، وبترفض تاخد اي حاجه من تيو اساسا. فبيعدي الوقت وجون بيروح يلعب مع الكلب ده، واللي بيكون مش طايقه خالص ولا راضي يلعب معاه حتى عشان هو متعود على شين، وبيروح يقعد وبياخد مكانه، ولسه مش قادرين يتكيفوا على النظام الجديد للطعام اصلا، وبيفضل مش طايق الكلب زي ما هو، وبيتكلموا على مدير المنتخب شخص اجنبي وعايزين انهم يقابلوه
جون علشان يخليه كويس في التمارين الخاصه بيه اصلا. والحال ان جون ابوه ده بيعرفه في انهم شافوا بنت في مكتبه وبيفكروا في انها حبه الاول، فبيتصدم وبينكر علشان كان مفكر ده بس ما طلعتش هي اصلا، ومش عايز اي حد يقول عن حبه الاول وشايفين في انها رفضته. ولما بيسال عن شنطته بيكونوا مش عارفين يعملوا ايه، وعلشان كده بيمشي على طول. وشين عاوز يعرف ازاي اترفض من حبه الاول وبيكون عاوز يديله نصايح، بس جون بيواجه شين في انه فضل في البيت وقت الحادث وبيرتبك علشان لسه ما جاتلوش اي ذكريات قديمه، وعاوزه لو جاتله يروح يفحص نفسه من تاني وبيمشي على طول. بس في الحقيقه انه بيكون بحث على الفندق اللي كان فيه حفل لم الشمل ومش عارف ليه بيجذب بخصوص اليوم ده، وبيكون ماشي وراح لهناك وبيقرر يشوف كاميرا العربيه واللي بيصدم انها مش موجوده، والحقيقه انها بتكون مع شين ومخليها هي الميداليه بتاعته. وبيفتكر وقت ما شافه انتحر وقرر انه يحاول يفوقه اصلا، وهو في ايده ميداليه خاصه بيه واللي قرر ياخدها منه وقت وصول الاسعاف والشرطه، وشايف انه يخبيها ده لمصلحه الكل. فجون بيوصل الفندق وبيرن على جيون وبيلاقي انها مغلق عشان فونا لسه فاصل. ومن هنا بتكون اصلا راحه لسان اللي بتكون عايزه منها المال عشان هي بقت مدمنه على الكحول، خصوصا ان ما عادش معاها مال وخايفه تكلم ابوها وبتفكرها بصور الامنيات اللي كانت عملته ليها واللي شايف انه ممكن يحقق اللي عايزاه، وبتقول ان في حاجات مش بتتحقق حتى لو الواحد عمل كل اللي يقدر عليه. وبتقرر انها تشرب معاها والحاف انها بتسكر من اي شرب بتشربه، وبتكون شايف انها كلب قدامها ومش بتقدر تمسك نفسها خالص. وبتقول ان الامنيه انها توصل اللي عايزاه في العمل وان زمايلها بيتجاهلوها والشخص اللي حبيته تخلى عنها، وحتى المريض اللي معاها مش عارفه تحافظ عليه. وبتفضل تتكلم وتعبر عن اللي جواها وهي حزينه، وشان شايفه انها غلبانه ومش فاكره اي حاجه اصلا. فبيعدي الوقت وفي شخص بيجي وبيكون عاوز ياخد سان، وهنا جيون بتفوق وبترفض انه ياخدها اصلا رغم انه مصر على ده، وجيون بتفضل تشوفه وعلشان كاسن بتروح تقلبه على طول وبتعمل الدفاع عن النفس اللي علمه ليها وعاوز يراقبها زي ما اهلها عايزين بس من بعيد. وبالفعل بيطلعوا وجيون بتكون سكرانه بشكل كبير ومش في وعيها خالص وبترفض تدخل علشان مقدم الفندق ده يعرفها، وعلشان كده بيروحوا يجروا في مدخل العربيات ده ومبسوطين جدا. وبتكون عاوزه تستنى جون اصلا يجي، وسام بتعرفها في انها حاليا سكرانه بس جون بتنكر انها عاديه ومش سكرانه، وبيقرروا يروحوا سوا هما الاثنين. وبالفعل بيروحوا وبتقرر انها تنام معاها علشان عدى وقت طويل هما مع بعض، والحاف انهم بيكونوا نايمين في جراج العربيات مش في البيت زي ما جيون شايفه، وبتتمنى ان كل حاجه تكون كويسه اساسا. فبنروح لهان اللي بيكون وحيد وملوش اي اهل خالص، بس ناس سونغ بتجيله وبتديله طعام اللي بيتعمل في البيت ده، وبيفرح ان في حد بيهتم بطعامه كده وبتمشي، وهو بيكون مذهول وبيفكر في انها معجبه بيه بقى وكده وبيفرح طبعا. فبيعدي اليوم مع جون اللي بيقرر يروح، في حين ان الكل بيشوف انهم جيون وسانيان سوا ومستغربين منهم هنا، وبتقرر تمشي بس جون بيجي وبيقرر يفوقها ومش عارفه ايه اللي جابها هنا، وبيكون مش عايزه تكون معاه وقت ما قابلت المستثمر، وعلشان كده بيديها البطاقه عشان تشتري وتظبط نفسها وبتمشي، وهو بيروح معاه على طول. فبيروحوا وسام بتكون خايفه تدخل بسبب يون واللي بتطلع غضبها على شيون. فجون بيتقابل مع المستثمر ده وبيكون عاوز يعرف اخوه شين هيروح مع هونغ ولا معاه، واللي شين بيكون معاه اصلا ومش عاوز يقابل يم من تاني علشان عيلتها من العصابات وصعبه وبيمشي. فبتروح تحط لها الصور ده ومش عايزاها تشيله وبتتمنى في انها تكون كويسه علشان هي مهمه عندها، وبتقرر تساعدها في كل حاجه اصلا. فتو بيفتكر كلامه مع الدكتور سونغ وبيجي بيلاقي في نيو خلصت الاكل اصلا، وبيتكلموا على جون وانه كان عدو جيون وبعد كده بقوا حبايب، وبتخليه مستغرب. فجون بيشوف مباريات اون وجيون بتقرر تقرا اكتر، وشين بيكون بيتدرب وبيتفاجئ من وجود جيون وعايز تاخد منه معلومات عن التنس عشان اون، وبيكون عايزه تجرب ولما بتستعد بيركز فيها، ومن الواضح انه يقع في حبها وبيفضل يعلمها وبتخبط فيه كل شويه اصلا، في حين ان بونغ بيروح لجون مبسوط بالباب بتاعه وبيتكلم على جيون في انها دكتوره الفريق واللي كانت حبه الاول، وبيحاول يتملك نفسه، ولما بيكون عاوز يفضل بيقرر يمشيها على طول علشان يتقابلوا بكره. فجيون بتمشي مع شين اللي الكل شايفه وبيفكروا في المقابله بكره وانهم ياكلوا وبياخد رقمها بالفعل وبيودعوا بعض وهو مبسوط، بس في شخص بيكون متابعه وبيقرر يروح ويتابع جيون. فهي بتكون ماشيه والكعب بتاعها بيلزق وسط متابعه من جون وشايف انها غريبه، وبيتابعها وبيشوف الشخص ده ماشي وراها اصلا وهي بتحس بيه وبتخاف جدا، وجون بيروح يمسكه وبيجري وراه وهي بترتاح جدا، بس جون بيمسكه وبيكون تقوه وبيقول انه عاوز يتاسف ليها وشايف انه مش طايقه وعاوز يقول له ازاي قابل جون اول مره هما صغيرين، وده بيخلي جون يروح وبيفكر، في حين ان شين بيوصل وبيستغرب من وجودها، وجون بيجي وبيأكد ان هو حبه الاول اصلا وبيتصدموا، والجزء بيخلص هنا. فما تنسوش اللايك والاشتراك في القناه وتفعيل الجرس يا حلوين علشان يوصلكوا الجزء الجاي. سلام.